ما الذي خرب الأسر العراقية الجميلة؟ أكثر ما خرب الأسر العراقية الجميلة هو هذا الموبايل. قبل كانت الحرمة مثلا اختلفت هي ورجالها الصبح، تحاجوا، طلع هو الشغلة وهي قامت الشغل البيت، مو هيجي؟ رجع الرجال الظهر قالها الله يساعدك، قالت له هلا ابو فلان، صبوا الغداء اكله وسوى، راحت المشكله ولا كان اكو شيء صار. هسه شنو صار؟ تعاركوا الصبح، طلعوا خابرت امها، خابرت اختها، قالت لفلان، قال له لو انتش عدش باقي هسه راح ندز لك السياره، لم هدومك وتعاي. المراه سابقا كان عندها مجال ان يبقى السر بينها وبين زوجها، الان ما صار اكو مجال. راح تقول لي سيدنا شلون يعني نلغي الموبايل؟ اقول لك مو الغي الموبايل يا جماعه، شويه تقييد على الانترنت، ما يصير هذه الفوضى، ما يصير هذه الاباحه، شويه تقنين، شويه اكو، مو احنا مسافرين الدول ورايحين الدول وشايفين الدول يا جماعه، اكو شيء اسمه امن اجتماعي، اكو امن اسري، اكو امن اخلاقي. ما يصير انا جاي هد الحبل على غاربه، اي برنامج واي موقع اريد اطبه بالعراق، ما يصير، والله ما يصير، مو صحيح. اكرر الدعوه لكل صاحب قرار، قننوا الانترنت، وارجو ان تؤيدوا ما اقول باعلى الصلوات حفاظا على المجتمع والاسره ان شاء الله تعالى.